ليه كتير من الناس بتبدأ ولكن ما بتكملش؟ وهنا بيجي السبب الأكبر، وهو وهم كبير جدا، ألا وهو وهم نقص المعرفة. إن أنت بتفكر إن أنت ينقصك معارف لازم تتعلمها الأول علشان تبدأ في رحلة التغيير دي. والحقيقة إن العكس هو الصحيح، أنت لا ينقصك معرفة على الإطلاق، بل العكس، إن أنت عندك تخمة معرفية، ولكن مشكلتها إن هي مشتتة، مجمعها بقى من شوية ريلز على شوية على شوية بوستس على شوية فيديوهات، فما بتبقاش قادر تبني بيها حاجة. عندك معارف كتيرة لكنها متنطورة. تايه مش عارف تذاكر، الدروس اتراكمت عليك وخايف من الامتحانات، خلاص خلصت هات ايدك قوم. بنفضل نذاكر ونحاول لحد ليله الامتحان، حتى لو انت مقصر طول السنه وما فتحتش كتاب، جالك احساس ان انت مش عارف تلم المنهج، تقوم تتوضى وتصلي ركعتين وتمسك الماده تفرمها، بنمسك الماده تفرمها، بنذاكر لحد اخر ثانيه. وده اللي علمونا الرسول عليه الصلاه والسلام، اذا قامت الساعه وفي يد احدكم فسيله فليغرزها. لو يوم القيامه قام وفي ايدك فسيله ازرعها. بالمنطق البشري بتاعي وبتاعك الكلام ده مش منطقي. اليوم القيامه قامت لازمتها ايه ازرع، لكن بمنطق ربنا احنا بنسعى وبنعمل اللي علينا لحد اخر ثانيه ومالناش دعوه بالنتيجه. قوم، عشان انت مش عارف قيمة نفسك، مش عارف قيمة الطاقة اللي جواك، ومش عارف قيمة امكانياتك اللي انت شغال تشكك فيها دي وشغال تقلل منها دي. هم مرعوبين منها، هم عايزينك فاشل، عايزينك مش فايق، عايزينك تايه، عشان عارفين لو انت فقت لنفسك هتعديهم، عشان عارفين ان ليك بصمتك وليك طلتك وليك هيبتك وليك اسمك وليك مكانك. عايزينك تايه يا عبيط. قوم. الحاجة الوحيدة اللي مش هتندم عليها ان انت تنجح. ما ذاكرتش حاجة من اول السنة، فاضل شهرين على الامتحانات، هل في امل الحق نفسي ولا ايه الدنيا؟ وانا كنت بقول لك ان انا كنت مريح شوية وبعد كده بدأت اذاكر عشان كده جبت الاول. انا جاي لك يا صاحبي من اقصى قاع الفشل اقول لك انا ما استسلمتش. بعد كل اللي عملته، اللي هو يخطر في بالك واللي ما يخطرش، انا عملته. انا كنت هناك وخلصت ورجعت وجيت قعدت هنا، وبقول لك كل الكلام ده ملوش لازمة، في الفاضي، هتندم عليه بعدين. الحاجة الوحيدة اللي مش هتندم عليها ان انت تنجح. جرب كده شعور النجاح. طب عاجبك وضعك دلوقتي؟ عاجبك ان انت كل يوم تنام مخنوق وشايل الهم وتقول هعمل ايه بكره؟ هبدأ ازاي وهبدأ منين وامتى طب ما انت اللي ساب نفسك. الخلاصة يا صاحبي بقى، عشان ما نضيعش وقت، عشان ما بقاش في وقت. سيدنا يونس كان في بطن الحوت، كان كل اللي حوالين منه عبارة عن ظلام دامس، ولكن كان معاه ربنا، ما يئس، ما استسلمش، ردد وقال لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاللي انت فيه دلوقتي أصعب من سيدنا يونس؟ انت مش متأخر، حياتك مترتبة بقدرة الله من قبل ما انت تتولد، كل حاجة جاهزة بحكمة، ولكن مطلوب منك حاجة، السعي. ليه بقى؟ عشان قالك وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وإن سعيه سوف يرى. فأنت اسعى يا صاحبي لو عايز تشوف نفسك ناجح. عايز تفضل في القاع، استسلم وخليك مكانك. وعايزكم كده ايه متفائلين. قلت لك خليك في التلاجة اليومين دول، خليك في التلاجة وما تشيلش طاجن 6 فوق دماغك قوي. انا عارف ان انت هتبقى متوتر ودي حاجة طبيعية، بس في فرق بين توتر، في فرق بين حضرتك فاقد الامل في الحياه. فانا بعد اذن حضرتك يعني اتعامل مع الحياه بلا مبالاه. كنت لسه بتكلم مع خالد لسه كنا بنتكلم في القصه دي عشان خاطر هتفيدك والله مش اكتر. كنا لسه بنتكلم في جزئيه احنا احيانا بنعمل اللي علينا. كنت بقول له يعني انا بعمل اللي عليا علشان خاطر ما يجيش اليوم اللي انا ابقى قصاد نفسي او قصاد ربنا ابقى انا قصرت. يحصل ايه؟ والله زي ما تيجي. انت هتبذل المجهود الفلاني، انا قادر اعمله، هعمله علشان ما يجيش اللحظه اللي انا ابقى مش قادر اقول لربنا انا اتظلمت. كان عندك طاقه تبذلها وقدره تبذلها ما استغلتهاش. لا انت الفرصه انت ما استغلتهاش. فدايما ده المبدا اللي انا عايزك تعمل بيه. يا رب ده اقصى طاقه عندي، تمام؟ يا رب لو منيت عليا تمام خلاص ده فضلك. فلازم تظهر ده لربنا، لازم تظهره، الله يراه فيك. وما تقوليش هي ملهاش غير كده، والله ملهاش غير كده. لو ما عملتش كده هتعيش مضطرب نفسيا، كل حاجه هتشيل على دماغك كده. انت لما تيجي تشتغل وتصطدم بالحياه كده انت هتفضل حامل او شايل يعني كل حاجه كبيره وصغيره. اصل المدير هيقول لي في الشغل اصل نعمله في الشغل، يعملوه ما دام انا ما قصرتش، او ما دام انا غصب عني باذل الطاقه القصوى عندي، مش قادر ابذل اكتر من كده. الدنيا تولع بقى تولع، انا مالي، مش بتاعتي، انا مش في ايديا حاجه تانية اعملها، انا باذل اقصى طاقه عندي. لو عشت بالمبدا ده يا صديقي
مش هتشيل هم الحياه، مش هتشيل همها. انت مش بقول لك ان انت مش هتزعل وهتمر بمشاعر تيأسك، هتمر بمشاعر هتزعلك وهتمر، بس مش السمه العامه عندك ان انت اول ما تتهز في الحياه والحياه تديك بوكس في وشك هتفضل تعيط، تفضل تقول انا مش قادر، تفضل تقول انا يائس، تفضل تقول انا خايف، تفضل تقول اصل انا يمكن ما افرض ما يمكن وافرض ما يمكنش. يا عم بلا يمكن بلا يمكنش، مش احنا قلنا لا يكلف الله نفسا الا وسعها؟ ابذل بقى ما في وسعك، مالكش دعوه بالايه؟ بالنتائج. انا دايما كنت اقول لهم ربنا بيقدر جدا، ربنا بيقدر كل محاولة برغم الضغوط. كل وقت كانت فيه الظروف مش موائمة بس أنا بحاول أشتغل وأقاوم. ناس كتير تستنى لما الظروف تتحسن، يقول لك أنا مستني لما ظروف حياتي تتحسن عشان أعرف ألم كل المتراكم عليا. لكن الناس اللي هيوصلوا هم اللي بيتحدوا أسوأ الظروف عشان يبدأوا، عشان يشتغلوا. كل حد فيكم أنا عارف عنده مشكلة في البيت، عنده ضغط معين، عنده حاجات معينة محتاجين نبعدها دي شوية أو دي اللي نراكمها. يعني نركن خالص كل مشاكلنا وكل ظروفنا ونركز بس